في مدينة أسيوط الهادئة، حيث تتشابك حكايات الماضي في كل زاوية، ولد سعد إسكندر عبد المسيح، الطفل الذي قدر له أن يترك بصمة مظلمة على صفحات التاريخ. في عالم من التقاليد والبساطة، حيث كانت الحياة تسير بوتيرة هادئة وثابتة، لقد نشأ بشكل عادي، مندمجا مع مجتمعه كأي شاب مصري آخر في تلك الحقبة. لم يشك أحد في الظلام الذي بداخله، الظلام الذي كان ينمو ويتعمق يوما بعد يوم. عندما كان شابا، كان سعد ساحرا ومحبوبا، يجذب إليه الناس بابتسامته الساحرة وشخصيته الجذابة. تخفي طبيعته الودودة سرا مرعبا، سرا كان على وشك أن ينفجر ويغير مسار حياته إلى الأبد. في عام 1948، العام الذي سيشهد سقوط القناع، كشف الجشع قناعة، قتل تاجرا محليا من أجل المال الذي كان يمثل له كل شيء. متجاوزا خطا لا يمكنه العودة منه أبدا، لقد عبر إلى الجانب المظلم، وبالدماء على يديه، دماء الضحية التي ستطارده إلى الأبد. غادر سعد أسيوط إلى الإسكندرية باحثا عن بداية جديدة، حريصا على أن يغير نفسه وأن يمحو آثار جريمته، ويهرب من الشك، من أعين العدالة التي كانت تلاحقه. تخلى عن ماضيه وعائلته، تاركا وراءه كل ما كان يعرفه، والشبح الأول من حياته الدموية يطارده في كل مكان يذهب إليه، مستعدا للاختفاء في زحام المدينة حيث يمكن لأي شخص أن يضيع. لقد اختفى الفتى من أسيوط، كان المفترس يتحرك يبحث عن فريسة جديدة. في الإسكندرية بدأ فصل جديد في حياة سعد، لقد تخلص من ماضيه وأصبح رجلا جديدا، واتخذ أسماء مستعارة متعددة ليخفي هويته الحقيقية ويزيل أي أثر له. وفتح متجرا صغيرا في حي كرموز الشعبي. لقد سحر الجيران والزبائن بابتسامته الساحرة وحديثه المعسول، مخفيا طبيعته الحقيقية وراء قناع الاحترام والنزاهة الظاهرية. لكن عمله الحقيقي الذي كان يخفيه بعناية كان القتل. لقد أغرى النساء بوعود الحب أو الزواج الكاذبة، مستغلا أحلامهن ورغباتهن فقط ليسرق ممتلكاتهن الثمينة ويقتلهن بوحشية. مرت حالات الاختفاء دون أن يلاحظها أحد، حيث لم يهتم أحد بمصير هؤلاء النساء. في المدينة الصاخبة المزدحمة بالناس، حيث كان سعد يتخلص من الجثث ببرود تحت أرضية متجره، في جريمة بشعة لا يمكن تصورها. لقد عمل في وضح النهار دون خوف أو تردد، وكانت شخصيته الودودة والاجتماعية هي الغطاء المثالي لإخفاء جرائمه. لم يشك أحد على الإطلاق في أن صاحب المتجر الموثوق به، الذي يبتسم للجميع، كان قاتلا متسلسلا خطيرا. أصبحت النساء اللواتي قتلهن مجرد همسات خافتة في الذاكرة، ضاعت قصصهن المأساوية في ضجيج المدينة الفوضوي. استمرت دورة سعد الشريرة من السحر والخداع والقتل والربح المادي دون اكتشاف من أحد، محققا نجاحا مرعبا في إخفاء جرائمه. في النهاية، بدأت خيوط المؤامرة المعقدة التي بناها سعد تتكشف ببطء. الأكاذيب التي نسجت بعناية بدأت في التصدع. لاحظ الجيران تردد النساء على متجر سعد، كن يدخلن المتجر بشكل منتظم ولا يعدن أبدا، مما أثار تساؤلات عميقة وشكوكا متزايدة بين السكان المحليين. جاءت نقطة التحول الحاسمة عندما تمكنت ضحية محتملة من الفرار، وركضت إلى أقرب مركز للشرطة باحثا عن الأمان والحماية. وكشفت شهادتها المروعة عن طبيعة سعد الحقيقية الشريرة، وكشفت عن جرائمه الخفية، مع رواية الناجية شجاعة وتقارير متزايدة باستمرار عن نساء مفقودات في ظروف غامضة. بدأت الشرطة في ربط الخيوط المتفرقة وتجميع الأدلة. سعد مستشعرا الخطر الوشيك حول تركيزه بشكل مفاجئ إلى التجار الذكور في محاولة يائسة لإبعاد الشبهات، مغريا إياهم بصفقات تجارية مربحة بشكل لا يصدق، قبل قتلهم بدم بارد من أجل الربح السريع. لكن اختفاء التجار البارزين في المجتمع كان من المستحيل إخفاؤه أو تجاهله، مما لفت انتباها عاجلا ومكثفا من المجتمع والسلطات على حد سواء. كانت شبكة الأكاذيب التي بناها تنهار بسرعة. كان خطأ سعد الفادح القاتل
هو استهداف ضحايا ذوي مكانة اجتماعية لا يمكن تجاهلهم أو التغاضي عنهم. أدت اختفاءات التجار إلى تحقيق شامل للشرطة. عند تفتيش متجر سعد للمنسوجات، اكتشفت الشرطة جثثا ومتعلقات شخصية لضحايا لا حصر لهم تحت ألواح الأرضية. كانت الأدلة الساحقة: منزل من الرعب مخبأ في وضح النهار. أدرك سعد أن الشبكة كانت تضيق، فهرب من الإسكندرية يائسا للاختفاء. عاد إلى أسيوط على أمل الاختباء بين الوجوه المألوفة، لكن المطاردة كانت لا هوادة فيها. تعقبته الشرطة في مسقط الرأسة، منهية عهده من الإرهاب حيث بدأ. لقد تم القبض على المفترس أخيرا، وتحطم قناعه إلى الأبد. كان العدالة تقترب. شدة محاكمة سعد الأمة، حيث لم تترك الأدلة وشهادات الناجين أي شك في ذنبه. لقد أدين بجرائم قتل متعددة، وحكم عليه بالإعدام شنقا. في صباح بارد من عام 1953 تم إعدام سعد إسكندر عبد المسيح، منهيا عهد جزار كرموز. تركت جرائمه ندبة في ذاكرة مصر، تحذيرا من مخاطر الثقة في غير محلها. أصبحت قصة سعد قصة تحذيرية. يمكن للشر أن يختبئ وراء ابتسامة ساحرة ووجه ودود. يستمر إرث إرهابه، مذكرا إيانا بالنظر إلى ما وراء المظاهر. أحيانا يأتي الخطر الأكبر متنكرا في زي صديق.